يا اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي على خير وبخير والحمد لله يا ربي. الفيديو ديال اليوم ديال نهار الحد البنات، نهار الحد اختي ما كيخدم حد، ولكن حنا كما كتشوفوا البنات خدامين اختي على الشقا. اختي الشقا بحال شي حاجة كيف ما كتشربي اختي الماء وكما كتشربي الماء وتاكلي الخبز بحال هكا اختي الشقا معانا. ايوا البنات السيمانة كاملة اختي وانا كنقول لكم الفياق بكري بالدب مشري، ولكن هذا النهار البنات شنقول لكم اختي حنا غا انسان كتجي واحد الوقيته اختي ضروري اختي كنستسلموا وضروري اختي كنبغيو نروحوا. كما كتعرفوا اختي السيمانة كاملة حنا سراجي، هاد السبت والحد الوحيد اللي كنرتاحوا فيها. داكشي علاش البنات صبحت اختكم خامره اختي حتى 10:30 ديال الصباح عاد نضت البنات. واول حاجة درتها البنات فطرت اختي الحمد لله، رديت اختي التصبينيه تصبر. راكم عارفين نهار السبت اختي في العشية كندوشو هكا الوليدات، راكم عارفين. والسيمانه الله يحضر سلامه اختي كتمشي كطير وكتمشي مشاريه، وتقول تلقاي هكا شي نهار زعما يكون عندك خاوي ولا، وتقول حتى السبت ما كنقيلوش الحد. ايوا اختي النعاس حتى 10:30 هذا اختي ما كيدير نض دغيا كنطير اختي. موالفه البنات الصراحة الله خاصني نتغدى بكري. داكشي علاش البنات عرفتي الدار عندي صبحات مقربله تقربيله، تقول اختي عامة ما تقول عامة البنات ما جمعنا. ايوا صافي اختي جمعت البنات الطبلة ديال الفطور هنايا، مسحت داكشي اللي كيردهم لي ولدي حالتهم اختي في الفراتج. شوفي لي البنات كتبحث الكوزينة صراحة الله البارح من بعد البنات راكم عارفين اختي الدوش كيعيي، قلت والله اختي نخرج من الدوش ما نقيس البنات شي ماعن صراحة. مرة اختي مرة تجيبهم انني نغسلهم، مرة تجيبهم ما نغسلهمش. واختي هذا هو حالنا ما عندنا ما نديرو. صافي البنات غادي نبدا اختي بالفرن هو الاول. خليت معكم الفيديو كما بديتو كما غادي نختمو معكم ان شاء الله يا ربي. ما سبقت لكم حتى شي حاجة اللي بديت به الشقايه هذا النهار هو مشيت معكم بفيديو ب les détails. ان شاء الله يا ربي غادي نصور معكم هذا الفيديو نهار الحد، وغادي نحطو لكم ان شاء الله يا ربي نهار الحد في العشية. واخا راكم عارفين نهار الحد اختي كيكون فيه شوية ديال سبك سبك سبك، ولكن ما عندنا ما نديرو. سيد ربي يعاوننا اختي، ربي يعوين الجميع يا ربي. غنمسح البنات ال plaque، عرفتي القليه كنرجعها ليا حالتها حاله. هنا البنات راه ما شاريه لا produit لا حتى شي حاجة د ليدام، غير داك القريعه البنات كتخوات ليا هي اللي معمراها بجافيل هكا، هي اللي كنمسح بيها ان شاء الله يا ربي. عاد هذيك القرعة هذيك كنت كان ديال اوني كنت كنشريها هي البنات، لصتيها وخليتيها مثلا هكا على الممكنة ولا الثلاجة، كتضيعت لي الثلاجة بالنقاطي كيضيع الحاجة. قلت ان شاء الله يا ربي تنبدلو بشي produit هكا يكون مزيان. صافي البنات مسحت البوطه، مسحت الشباكي لان داز عليها العشاء داز عليها الفطور. ايوا مسحتها هي الاولى عاد ندوز للميعنات. مسحتها البنات هنا تحت ال potager. هنا البنات اش بالكم داك البقعة الصفراء هذيك اختي تصدر ال plaque الاول البنات. الفرن الاول كان عندي البنات كيرخى ليا الصدا، ومن حيدتو الصراحة الله بقات بلاصة. الا عندكم البنات شي فكرة على شي حاجة كتحيدها الصدا خليوها لي الله يجازيكم بخير في الكومونتيرات. صافي اختي مسحت دوزت على السريجم البنات كما كتشوفوا ال plaque عندي تحت السرجم حتى هو كيطير فيه داك لقلينا شي حاجة هكا كيطير الزيت. ايوا زدت البنات غنستف هكا ديك المعينات اللي عندي في الشبكة ناشفين غادي نحيدهم وغادي ندوز اختي هنايا البنات غادي نغسل المواعنات. تشوف البنات هاد المواعن تقول اختي ديال زعما راه شي عام ما غسلناهم، غير المواعن البنات ديال البارح ديال كاسكروس الصراحة ما نكذبش على الله، ديال ال goûter وديال العشاء وديال هاد النهار في الصباح في الفطور. لان البنات انا ملي كنكون الصراحة الله يدي وحدي في الكوزينة كنعرف ما ندير، ولكن ملي كينوض راجلي وكيسبقني كيفطر هو وولدي صراحة راكم عارفين البنات الرجال اختي ماشي شقاهم بحال شقانا، كيجبدوا هادي ويجبدوا هادي ويرونوا هادي. ايوا داكشي علاش البنات صافي اختي كلشي غادي تنقى ان شاء الله يا ربي. غير هو كان اختي البنات واش نتوما ولا انا كيقنطوني الصراحة الله الماعن صراحة. يكون عندي التصبيني، يكون عندي التسياق، يكون عندي شنو ما كان يكون عندي، ولكن اختي بحال الماعن كتجيني ان الدار كلها مقربله. وداكشي علاش البنات راني غادي بديت بالكوزينه هي الاولى، عاد غادي نرجع البنات نطرف هكا البيوته الطيوات طويتهم وداكشي. وناري اختي شحال ديال المواعن البنات والله سي راه غير ما باين لكمش البنات، الطبسيل والطبسيل ومعلقة وبنت المعلقة كلشي اختي تجبد البرايق الطيس. واختي ناري ناري يا اختي وتغيبي على الدار، غبنا عليها غير من البارح في العشية لهاد الصباح لقيناها عمرت مواعن. ايوا صافي البنات غادي نحاول هكا ندوز عليهم هكا اختي خفا زربا. والنساء البنات، هاد الوقيته هادي راه راده كما شفتوا في اول فيديو، رديت تصبين يتصبن هكا البنات. عاد البنات راه الحوايج ديال الحمام البارح صبنتهم في الليل وطلعتهم نشرتهم في الليل في السطح. صراحة ما عكزتش عليكم، راكم عارفين البنات الماكينة اوتوماتيك دغيا دغيا. قولوا لي البنات واش نتوما ولا غير انا؟ الصراحة الله في هاد الشتوى التصبين كثر كثر كثر. انا اكثرية انا البنات عرفتي كثر عندي التصبين بواحد الكمية، ما عرفتي سبحان الله العظيم. وها كنهبط البنات شبكة لا غدا كندور هكا كنجمع جميعه خفيفة للدار، كنلقى هادي فوطه هادي سروال هادي مع ولد البنات. انا كيوسخ ليا صراحة الله حوايجو، غير كيمشي للمدرسة كيرجع مثلا كيدي مع داك دواني ولا شي حاجة، كيرجع البنات موسخ ليا الطابليه. واخا كندير له داك lingettes هكا في الطويصه وكنديروا له في الجويب الطابليه، مع ذلك ولدي مكرفيس بزاف. كنضطر انني كيتلقط لي التصبين فيما كانت شي تقشيرات هي كتلقط لي وتجمع. عرفتي البنات شريت يلا الصراحة الله شريت داك 5 لتر ديال زين، يلا شريتو تقريبا. راه الفيديو اللي فات شاركت معكم البنات المقضيه ديالي، صراحة لقيتو دابا البنات تقريبا مشى فيه اكثر من النص مشى لي فيه. صراحة ما غاديش يخرجني، الى ربي معايا غادي يدوز ليا واحد الربع ايام مازال وصافي، لان التصبين بزاف راكم عارفين الشتوى تبارك الله كيكثر فيها اختي التصبين. واخيرا البنات هنايا اختي ساليت هاد الفايج اختي ديال الماعن البنات، غادي نخليهم البنات هنا يتقطروا، غادي نطلع اختي نشر التصبين البنات. راكم عارفين مع دابا الشميشه، كنحاول نستغلوها هكا، ما راه قال لك مخبرين اختي بالشتيوه، الله يعطيها لنا على قد النفع. شكون بحال البنات هاد الايام ولي الصراحة الله كنفرح ملي كنشوف اختي الشميشه في الصباح، سبحان الله العظيم كنكونوا كنطلبوا الشتا الشتا الشتا، عاوتاني ملي كتجي الشتا كنبقاو نقولوا خصنا الشميشه. واختي الانسان اختي حال واحوال. صافي البنات صبنت داك الفيطه تا هما نطلعهم معايا للسطح. صافي البنات هاد الفريك، كانت عندي جوج فركات فركتهم، غادي نطلعهم دابا نشرهم البنات هما الاوالا. اختي هنا راني طالعه وكنروح، راه كنوريكم غادا وكنوقف في الدروج. صافي اختي الحمد لله بعدا لقيت البنات السطح هنايا الحبوله خاويين اختي، يمكن انا اول وحده غادي ننشر، ايوا نشرهم اختي يتشمشوا هكا دغيا دغيا البنات ونهبطهم. صراحة راه ما كايناش شي شمس كما كيبان لكم، راه السما اختي يعني بحال اللي عينها في الشتا، ولكن الحمد لله راه ملي وصلت العشية، ملي وصلت داك الجوج البنات ولات الشمس ديالت بصح، غير في الصباح كان هكا مازال الجو مغمغم وصافي. هنا البنات غادي ننشر هكا تصيبن وغادي نهبط البنات هنايا. ما غاديش نكمل معكم اختي الفيديو لان اختي جا مول الدار وقال لي اختي شنو كنتي كديري، وسامعوا البنات اختي واش نتوما كتوقع لكم ولا غير انا؟ انا اختي جا راجلي هاد النهار ولقاني غاسله المواعين جا مع الدار، غير الغدا اللي مازال الصراحة كنت شوية معطلة به، تقريبا كانت الجوج ومازال ما طيب. ايوا اختي ملي كنولفوا البنات صراحة الله على شي système، راجلي هاد النهار جا الصراحة هاد النهار مبدل، mais جا الجوج وما لقاش الغدا السيمانة كاملة كيلقى 1:30 الغدا. ايوا قلت له خويا درنا غير الغلط نهار واحد صافي تضربت لنا السيمانة اختي كلها الحداقه السيمانة كاملة وحنا كنطيروا، تضربت البنات في ال zéro. هاد النهار اختي اللي معطلين الغدا قال لك اختي شنو كنتي كديري؟ ايوا لهلا يعيدوا شنو كنت كندير. هنا البنات غنخلي الشبيكه د المقابض تنرجع مور الحويجات بلا ما نطلع نهبط بها متقله. هنا البنات كنوريكم راني جامعه الدويره، جامعه الصالون، جامعه بيت الكلاس، هنايا كلشي اختي عندي مجموع. هنا البنات وقفت معكم اختي في الفيديو، وقفت معكم الفيديو لانني لا مشيت حتى شديت معكم البنات الغدا والتسياق. صافي البنات راكم عارفين التصوير اختي كياخذ مني واحد الوقت، كياخذ واحد الوقت طويل البنات. حول السيبوره من هنا صوب داكشي من هنا، كنظن الناس اللي كيصوروا في اليوتيوب راه عارفين هادشي. هنا البنات العشية عاد زدت نشارك معكم واحد الكيكه، 3 البيضات، كاس الزيت، كاس ديال سنيده، شوية ديال الملح من اجل تصحيح الذوق، كلشي اختي في الخلاط. راكم عارفين اختي راه ما بقاو لنا جهد البنات، انا راه ما عنديش جهد البنات نبقى نطرب بيديا. صافي خليتها تضاعف البيض، زدت واحد الكاس ديال الحليب عامر البنات مزيان هنايا، وغادي نضيف البنات هنا 3 الساشيات ديال الكاكاو. صراحة انا يستحسن الكاكاو ديال الكاكاو البنات ديال الباكيه، هذاك ديال الزنقة راه لا علاقة، دائما كنقولها لكم في الفيديوهات، هذا صراحة كيبقى احسن في نسبه الكاكاو طالعه. صراحة تشهيت هنايا كيكة بالشكلاط، لانني صراحة ديما كندير ديك الكيكه العادية، صراحة قلت نبدل شوية هكا منها وندير شوية، ندير كيكة هنا بالشكلاط. صافي البنات طربوا حتى ديك الساشيه ديال الكاكاو هنايا مزيان تتخلطوا ليا. هنا نبقى نضيف هنايا الدقيق بالتدريج البنات، راكم عارفين غير هي. الكيكه ديال الكاكاو ما كتبغي الصراحة الله الدقيق بزاف، لانكم عارفين ان كتشرب هنا الكاكاو كيتشرب دغيا بالدقيق. صافي البنات، انا كنزيد هنايا عيني ميزاني، غادي نضيف هنا 3 ديال الخمارات البنات. صراحة الله بغيتها تجيني طالعه هنايا شوية. هنا صراحة غادي نديرها هنايا غير في ال moule، غير ال moule العادي داك المثقوب من الوسط. شكون فحال البنات؟ الصراحة عندي مولات، ولكن البنات الصراحة كيعجبني صراحة داك ال moule التقليدي اللي كبرنا عليه ملي كنا صغار. كيجينا البنات افضل moule الكيكه هو هذاك. الصراحة ما عرفت علاش عزيز عليا، شريت moule طويل داك كيكة ال moule العجيب، ولكن كيبقى احسن moule بالنسبة ليا هو هذاك. هنا البنات كاضافه زدت واحد الكاس كاوكاو محمر هنايا وهاشيتو هنا في ال hachoir. صراحة راكم عارفين الكيكه ديال الكاكاو مع كاوكاو كيتواتاو هاد جوج مذاقات دائما، كاوكاو والشكلاط كيتواتاو. داكشي علاش البنات درت لها الكاوكاو هكا في الوسط. صراحة جا المذاق ديالها زوين بزاف البنات، كنتمنى ان شاء الله يا ربي تجربوها وتردوا عليا. هنا البنات درت واحد نص كاس د الحليب مع 10 ديال قطعه الشكلاط ديال كالا، واحد جوج طريفات البنات، واحد جوج كاطويات ديال هيرنيس البنات، غير واحد جوج قطعات ديال هيرنيس. صراحة كيعطيو واحد الصوص خطير بزاف البنات، كيجي واحد المذاق عرفتي شنو نقول لكم، كيجي مذاق خطير البنات. جربوا هاد الصوص وردوا عليا. حتى تيغلى البنات الحليب، وكنضيف داك 10 القطعات ديال الشكلاط، وكنضيف جوج قطع ديال بيمو ديال هيرنيس، اي بيمو البنات عندكم ديال الكاطو لوحو. شوف البنات كيجي فيها داك الشكيل هكا كاننا مغلفينها بكاوكاو، ولكن لا، هذاك راه غير البسكوي. اخر حاجة البنات داك الشكلاطات، كنظن اي حانوت كيتباعوا فيه داك الشكلاطات الجدري، شكلاطات 10 ريال البنات، قبضتهم وحكيتهم في الحكاكه كاضافه كتزيين. كيف ما كنقولوا العين اختي كتاكل قبل من الفم. صراحة البنات جات زوينة بزاف، لا مذاقا ولا شكلا، واكثر حاجة اضافت لها اضافه هي داك كاوكاو من الداخل. وخلاص البنات داك الصوص الشكلاط جا خطير بزاف. غادي نقسم معكم البنات طريف هنايا، غنوريكم كيفاش جات. صراحة الله جات ولا اروع البنات. صراحة ناقصها البنات هنا واحد الكويس العصير. هنا البنات اختي شوفوا لي كيفاش جات داك الكاوكاو باين فيها. هنا البنات نقول لكم مع السلامة الى فيديو جديد ان شاء.